Hi, I'm Morgan Hashish, Head of E-Commerce for Coty in the Middle East. We are commercializing brands like Bourjois, Rimmel and Max Factor. Together with Boutiqaat, we are sharing the same vision to liberate the diversity of beauty of each individual in the region. We are collaborating with key celebrities and influencers to help women to get their look and help them to have the whole selection of beauty products on our brand. We are creating also some key range that we are commercializing with Boutiqaat. Today we are receiving Amal Al Ansari, who will explain what Rimmel stands for as a brand and show her our key product line and propose to women to discover this brand. Thanks a lot. Stay with us to discover Rimmel with Amal Al Ansari. Hi بنات، حنا اليوم موجودين بمكاتب كوتي دبي الشرق الأوسط. رح نتعرف أكثر على brand ريميل من خلال ميلي brand manager. طبعا hi ميلي. Hello. Hello. ممكن تعرفينا أكثر عن brand ريميل؟ Sure, of course. Rimmel was found in 1834 by Eugene Rimmel in Bond Street in London. The first product Rimmel ever launched was a mascara. So in some countries, Rimmel's just known for being mascara. Now we've progressed and have a wide range of products and we're the #1 brand in the UK. Oh, ما شاء الله. ميلي، ممكن تعرفينا أكثر على مراحل تطور ريميل؟ So as London has progressed, Rimmel's progressed with it. So it's a super diverse city to live in. We wanted to reflect that in our brand tagline, so we moved away from get the London look to live the London look, because really the London vibe is a lifestyle. It's about more than a makeup look. So we invite our consumers to really share their whole look, vibe, lifestyle with us and be confident to express themselves using our makeup, no matter which part of London you're from or where in the world you come from to live in London. At Rimmel, we don't believe that there's one defined version of beauty. So we invite our consumers to really come and create whatever look they want using our products, depending on what their vibe is. ميلي، ممكن تعلميني مين هم أهم المشاهير العالميين اللي تعاملت معاهم ريميل؟ We have two global brand ambassadors. One is Rita Ora, who's a global music superstar, and the second is Cara Delevingne, who is a model and movie star. ميلي، إيش هي المنتجات الأكثر مبيعاً في ريميل؟ For Rimmel, we're super strong on eye makeup. So for us, we have some great mascaras, a wide range of eyeliners, colourful eyeshadow palettes with long-lasting pigments, and eyebrow products, because we think that the total eye look is super important because it makes the whole face pop. Thank you, Millie, brand manager Rimmel London. Thank you so much for having me here today. الحين صرنا موجودين في بوتيكات. طبعا اليوم معانا ال brand manager ريميل نادية. نادية، hi نادية. Hi أمان. حبيبتي نادية راح تعرفنا أكثر عن منتجات ريميل وإيش إيش منزلين أشياء جديدة. إيش حتكلمينا عنها نادية؟ هنبلش أول شيء نحكي عن المنتجات تبع الوجه. أول شيء بدي أحكي عن ال concealer. عندنا concealer جديد منزل من زمان. شفت شيء جذبني كل اليوم. ايه هذول هن. فهلا عم فرجيك اثنين بس نحن عندنا 6 الوان. 6 درجات. 6 درجات نعم. بعدين اذا بتشوفيهم عندنا ال applicator اللي هي ال sponge. فهي بتنشال وبتنغسل، واللي بتشوفي كمان ايه شفتي كيف؟ بعدين كمان ما بتحمل كثير منتج فبتضاين وقت طويل، وكمان التركيبة تبعيتها بتخلي الجلد تتنفس، فهي حلو. اسمها lasting finish breathable concealer. حلو، يعني ما بتسكر مسامات البشرة. مزبوط. وقلتي لي قبل انه في موجود لون الاصفر لاني من عشاقه. ايه في. حلو. كمان بنات قالت لي نقطة مهمة، الا وهي ال sponge هذه تقدرين تشيلين الراسه، تغسلينها وترجعين تحطينها يرجع نظيف، وافضل انك تستخدمين شيء يتغسل كل فترة عشان البشرة ما تتضرر ويصير فيه بكتيريا. في كمان عندنا ال lasting finish foundation اللي هو بضاين 25 ساعة، وفي بقلبه كمان السيروم اللي هو بيرطب البشرة وكثير منيح للبشره الجافه، بس كمان بيتلائم مع كل انواع البشرة. في اصفر؟ في اكيد في. بحب اللون الاصفر كثير. وبعدين كمان للوجه عندنا ال insta contour duo contour stick، هيدا بيجي بثلاث درجات، على كل جهة في نوع لون. في عندنا ال highlighter. حلو. شفتي هون؟ هيدا بيجي كريمي، وعندنا بالجهة الثانية اللون الغامق لل contouring، وكثير سهل للاستعمال. هذا للبشره الفاتحة؟ ايه، عندنا الثلاث الوان، في light، medium و dark. طبعا هلا بدنا نحكي عن الحواجب، فنحن عندنا كذا منتج للحواجب، بس حبلش باول شيء باجدد واحد من زمان اللي هو نحن اسمه Brow This Way Filler and Fixer، اللي هو من جهة في عندنا المنتج مثل ما شايفتي بيجي كريمي، من الجهة الثانية في عندنا ال brush. حلو. هيدا بيجي 4 درجات. طبعا انا جربتها قبل، راح اعبي الفراغات اللي عندي. قلتي لي بعد في ال pencil. مزبوط، نحن اكثر منتج ببيع عنا بال eyebrows هو ال pencil، ال eyebrow professional pencil. والحلو فيه كمان اذا شخص عم بيسافر ممكن كمان يستعمل كايلاينر. اذا بتحبي. كثير حلو لونه. واخر شيء كرمال تثبيت الحواجب عنا الجل، اسمه ال Brow This Way gel. في عنا منه 3 درجات، بس في كمان الدرجة اللي هي هاي اللي بتكون لونها ابيض اللي هي ال clear، حسب انت شو لون الحواجب. ابيض ولا شفاف؟ شفاف. كثير حلو. بعدين في عنا ال Kate sculpting palette، هي كمان للوجه، هي فيها 3 اشياء ب product واحد، اللي هي في عنا ال highlighter، ال bronzer، وال blusher. فهي كلها لل contour، بس حتى كمان اذا انت مثلا بحكم شغلك كثير بتسافري بتقدري تاخذي هي تستخدميها ل eye shadow. Eye shadow بالضبط. تقدرين تحطينها as contour، تقدرين تحطينها as eye shadow، تقدرين ال highlighter تحطينه as highlighter على الخد، وتقدرين تحطينه على مدمع العين او الجفن المتحرك. نحن عندنا ال magnifies palette، في عندنا 3 انواع من ال magnifies palette، بس كمان يا بنات في شيء جاي جديد الشهر الجاي ان شاء الله. ان شاء الله تشوفي باليتات جديدة لريمال. فهيدي اكثر وحده بنبيع منها اللي هي ال nude palette، فيها 12 لون، فيها ال shimmer وفيها ال matte. ها اثنين بيزبط ل day look او night look. فعنا نحن الكحل Scandaleyes 24 hours كحل كجال، عفرجي بس الكل اللون الاسود. هلا عن جديد غيرنا التركيبة، صارت بتضاين 24 ساعة. اوبا، فبتضاين وقت طويل. هيدا اللون الاسود، بس طبعا نحن برمال حكمنا بنحب انه البنت تجرب شيء جديد وتتجرأ وتجرب style جديد. عندنا كثير الوان، وهيدا اللون اللي بيجي هيك purple البوردو شوي غامق. حلو بعد، خليني اجرب شوفي بنفسجي. الحين راح اخذ ال brush بنات واعمل blend بسيط. حلو انه ال purple بنات مو لون flashy او فاقع، لون انيق. هيدا كمان نزلناه جديد اللي هو ال Wonder Wing eyeliner. هذا المفروض اعمل فيه. هيدا في عنده مثل stamp اذا بيبين شكله، هو felt tip، وهو حتشوفي لما تستعمليه بيقدر يعمل ال wing لوحده بال stamp application على اليد هيك. بس هذا بينفع كثير للبنات اللي عندهم إيه. صعوبة في رسم الايلاينر. بنات شوفوا مرسوم جاهز، بس تعملي يعني بس تسوين من طرف العين، تضربين في ضربة واحدة بيعطيك ال shape، وبعدين انت تعدلين عليه وتعبين بس. هلا اكثر ماسكارا عنا اللي هي ماشي هي ال Flex، فهاي اللي موجودة شوي من قبل، ورجعنا هلا الجديد اللي بتجي extreme black اللي هو بيكون غطاها اسود. هيدي الماسكارا ال brush تبعيتها fiber brush، شفتوا بتعطي volume، بس بنفس الوقت فيها البيكرا اللي بتساعد انه تطلع الرموش لفوق. يعني بتوقف الرمش؟ ايه بتساعد انه توقف الرمش. هلا امل بدي احكيك عن ال lipstick. نحن نزلنا مش كثير من زمان ال stay matte lipstick اللي هو ال lipstick الاحمر الشفاه السائل وبيجي matte. بلشنا اول شيء ب 15 لون، رجعنا ب May نزلنا 3 الوان هيك جريئة، ورجعنا هلا عن جديد نزلنا 10 الوان nude. حلو. فصار عندنا 28 لون لل stay matte liquid lip. طبعا بنات قبل كل شيء انا حددت شفايفي بال dark purple، هو قلم عيون بس انا حطيته للشفايف. بعدين راح اعيد عليه باللون ال dark purple، بعدين راح اترك النص فاضي، راح احط الاحمر الفلاش بالنص. كمان احط الازرق. ونادية راح اشتاق لك كثير كثير، انبسطت بالشغل معاك مرة واجد. شكرا أمل، نحن كثير انبسطنا بوجودك معنا وحبينا كيف تعرفتي على ال brand بطريقة أقرب، وإن شاء الله أكيد بالمستقبل نشتغل سوا. أكيد إن شاء الله، مش آخر مرة أبدا. يا welcome. خلص أكيد. حبيبتي بإذن الله.